ليلة الكسوف الصيفي، حكاية من التراث الفنلندي. فنلندا بلدة في شمال أوروبا، فيها الشتاء طويل والثلوج تتساقط كل يوم. وأخيرا جاء الصيف. في الصيف تظل الدنيا مشمسة طوال النهار، والشمس لا تغيب خلف الأفق أبدا. هذه الليالي تعرف باسم الليالي البيضاء، وفي يوم الكسوف الصيفي للشمس، أطول أيام السنة، يعقد مهرجان يعرف باسم مهرجان الكسوف الصيفي. شكرا. شكرا. هيا نعود إلى المنزل. حسنا. صوفي، كيف كان المهرجان؟ كان رائعا جدا يا خالتي. لماذا لا تذهبين؟ حسنا، سأذهب حين ينام الطفل. انظرا، لا أدري ما الذي حدث له. ترى ما الذي يضحكه؟ أنا أعرف السبب، إنه يتحدث إلى نفسه. يتحدث إلى نفسه؟ كان كارل وصوفي يحبان بعضهما كثيرا، وكانا يحتفظان في الذاكرة بذكرى طيبة ستظل باقية معهما إلى الأبد. صوفي، هيا بسرعة، سنتأخر على المهرجان. حسنا. هيا يا صوفي. أوه، أهلا بكما. أهلا يا أبي. حسنا، ها هو مصروفكما. شكراً أبي. شكراً يا أبي. شكراً. هل تعرفان معنى مهرجان الكسوف الصيفي؟ في قديم الزمان كان هذا المهرجان يعقد من أجل الآلهة، أما الآن فيقام على شرف الواعظ جون. هيا بسرعة. الواعظ جون هو ماذا؟ لم أنتهي بعد. لا بأس، لقد ظل ينتظران هذا اليوم طوال السنة. صغيران، يا كارل. كارل، ماذا تنوي أن تشتري؟ سوف أشتري كعكة. وأنا أيضا سأشتري لعبة أيضا. وأنا سأشتري بعض الكعك والتفاح. ولكن جميعها تكل، ألم تشتري لعبة؟ المهرجان شيء ممتع حقا. حصل كارل وصوفي على مصروف إضافي كي يتمكنا من الاستمتاع برؤية كل شيء بالمهرجان. هيا نشتري. هيا. أريد كعكا. كارل، أعطيها. خذي. شكرا. انتهينا من تناول الطعام، وما زال معنا بعض النقود. هيا يا صوفي، لقد بدأوا بإطلاق الألعاب النارية. هيا. وجاء الليل، وتم إشعال نار على الجبل تسمى نار كوكو. كانت هذه النار تشعل إكراما للشمس، وتركت النار حتى الصباح. سوف نلعب حتى الصباح. نعم، لقد قضينا فترة الظهيرة من أجل ذلك، أليس كذلك؟ أنا
مستلقيا فقط، ولكن رغم ذلك يمكنني أن أبقى مستيقظا. وأنا أيضا. ها صوفي، لم أكن أعرف أنك صبي. ها ماذا؟ لأن لك شنبا. هذا صحيح. وأنتما أيضا ملابسكما متسخة؟ نعم. لا بأس يا عزيزتي، سأخلع معطفي. هيا نقترب من النار، هيا. يا لحماقتك، ألا تعرف أن الطقس بارد؟ تشول، أعطه معطفك، لن تشعر بالبرد بكل هذه الملابس. ولكنه سيتسخ. كلا لن يتسخ، أعطه معطفك. حسنا، لكن يجب أن أخذ نقودا، ما رأيكم؟ لكن ليست لدي نقود. حسنا، أنا سأدفع لك. هيا نرقص. هيا هيا نرقص. وأخيرا انتهت ليلة مهرجان الكسوف الصيفي وجاء الصباح. انتهى المهرجان، لكنه يعود في العام القادم، ويأتي قبله العيد الكبير. هل نذهب إلى البحيرة؟ هيا سنجد أشعة الشمس منعكسة عليها. أظن ذلك. تشول هيا معنا. كلا. ها أين ذهب الصبي؟ ها لقد ذهب، لقد سرق معطفي، هذا ما توقعته. ها هو معطفك، إنه هناك. صحيح، الحمد لله. سأعود إلى البيت. صوفي هيا بنا. حسنا. أشعر بالتعب. وأنا أيضا أشعر بالبرد. كنا نشعر بالدفء من قبل لأننا كنا نلعب كثيرا. الفقير عندما أعطيتماه الكعكة والمعطف.
وداعا وداعا وداعا. إن كل من يعمل الخير ويساعد الفقراء يجد ثوابا عند الله.